هذه هي الزيت اللي ما كتخطانيش، ضروري تكون عندك حتى انت في الدار. تبعي معايا المكونات، راها سحر خيال بالنسبة للشعر. غادي نوريك كيفاش تصنعيها بخطوات بسيطة. غادي نحتاجوها بعدا في فيديوهات الماجيه باش نصنعوا ان شاء الله الشامبوان، باش نديروا ال démêleur، وباش نديروا الماسك، باش نديروا السيروم بديل الزيت. عطا الله فاش غادي نحتاجوها. غادي ناخذوا قنينه اولا قرعه ديال الزاج بعد ما عقمناها البنات، غادي نديروا فيها معلقه من كل عشبه الا القرنفل اللي درنا نص معلقه، البقية كلهم معلقه. وراه نسيت ما كتبتش لكم هنا السدر، زيدوا حتى هو. من بعد غادي نديروا مزيج من الزيوت اللي غنقول لكم انا دابا. غادي ديروا زيت الخروع ضروري، دابا نوريكم كيفاش ديروا تصاوبوه، خليوها ليا في les commentaires الا بغيتوه. غادي نديروا زيت نوار الشمس، وغادي نديروا زيت اللوز الحلو. ثلاثة ديال الزيوت خلطتهم مع بعضياتهم وخمرت فيهم هاد الزيت، وغادي نديروها في مكان مظلم مده ديال 15 يوم حتى 40 يوم يكون افضل، في مكان مظلم. ضروري ما نسدوا عليها البنات مزيان، وتكون عندنا الغلاقه ديال القرعة او لا ديال القنينه تكون كتسد مزيان، يعني يا اما فيها السيليكون يا اما نسدو بالبلاستيك ونخزنوها. من بعد غادي تحصلي على خلاصه ديال الاعشاب هذيك الزيت اللي غادي تنفعك بزاف بزاف بزاف، سواء بوحدها او اننا ندخلوها في تركيبات اللي ماجين بحال كما قلنا ال sérum، ال masque، démêleur، بديل الزيت. عطاه الله المنتجات ديال الشعر اللي غادي نحتاجو فيهم هاد الزيت هادي.